أنا كنت صغيرة لكن أسمع وأشوف أبويا يسمع راديو فري يوروب ويقول دلوقتي الخدامين يقعدوا في المطبخ ما يجوش برا. لكن إحنا كبرنا وما فيش وفي الخوف، ما تحكيش، ما تقولش، اللي تسمعه في البيت ما تقولش حاجة. اسمي مارسيل شالوم وأنا مولودة في القاهرة. أنا اتولدت وعشت في القاهرة 14 سنة، ومن يوم ما أنا أفتكر وأفهم كان وقت صعب، لأن كانت الحرب مع إسرائيل، وكل اللي أفتكره إن كل القرايب أهل أمي وأهل أبويا كلهم كانوا هربوا بعد سنة 48. إحنا قعدنا في مصر لحد 61، لأن بعد الحرب بتاعت 56 الحكومة حطت الفلوس بتوع أبويا في البنك، ما هو ما يقدر يمسكهم، كان حطوا تراستي إن يدونا فلوس إن نقدر نعيش بيها لحد ما هم الحكومة تقول إن ممكن أبويا ياخد الفلوس. لما أبويا كان الصبح يروح الكنيس، وكل ما يرجع كان في حارة اليهود كان في ولا 15 كنيس وبيت مدرشيم، ومن كل جمعة ورا جمعة بيتقفل لحد ما فضل 2. وفي الآخر أفتكر لما أبويا كان يقول لو يقعدوا في بيت المدرش كان في المخابرات يبعتوا 2 رجالة قاعدين معاهم. دول كانوا ناس ما بيعملوا إلا بيتعلموا ولو كانوا بيصلوا. وفي القاهرة في الآخر كان في كنيس واحدة اللي هي اسمها كنيسة الإسماعيلية، كانوا يسموها كنيسة الإسماعيلية. لو تمشي في الشارع وانت بتفهم العربي اللي بيقولوه، لو في كافيه كل اللي تسمعه من ناصر، الاستعمار والصهيونية وإسرائيل، وأنا عيلة وبأكبر، وكل اللي واحد بيحسه إن إحنا ما بيحبونا هنا في البلد دي، إن لازم نمشي. لكن كمان عندي بفتكر حاجات إزاي كان أهل البلد طيبين، مش الحكومة ومش الأخبار اللي الواحد بيسمعها، الناس اللي تربينا معاهم، اللي كان الخباز اللي يجيب لنا العيش كل يوم، ولا اللي ربونا الستات اللي اشتغلوا في البيت عندنا، ولا اللي اشتغلوا في البيزنس عند أبويا. كان في حب بيناتنا. لكن الحالة كانت مش عشان احنا نقدر نعيش، نستنى ونعيش في البلد. فمن يوم ليوم دايما امتى هنمشي وامتى هنسيب. احنا انا واخواتي كبرنا هناك، وفي البيت بنتكلم عربي وبنتكلم فرنساوي. اكتر بنتكلموا فرنساوي في البيت من المدرسة. المدرسة اللي رحناها كانت بيسموها مدرسة اليهود، وكانت روتشايلد، وبرضو الكوريكولم اللي كنا بنتعلموه كان عربي وإنجليزي، وبسيط في الأول كان عبراني، لكن بعد 3rd grade بطلوها. صعب قوي كان صعب على اليهود. وكل اللي أفتكره إن كل اللي كانوا حواليا من وأنا صغيرة بيسافر، كل واحد بيسافر، يا كانوا يروحوا فرنسا، يا كانوا يروحوا إيطاليا، وبعد كده بيروحوا يا إسرائيل يا أمريكا. كل الكازنز بتوع أمي، كل أولاد العموم وأولاد الخالات قعدوا في فرنسا عشان هم
جنسية فرنسوية كانوا. حكاية الجنسية الفرنسوية دول كانوا مولودين وأهلهم مولودين في مصر، لكن لو جدهم جه من فرنسا لسه برضو كان عندهم بس أوراق فرنسوية، وكان هما بيقولوا إن ده أحسن ما يكون عندهم جنسية مصرية. ليه؟ عشان ما كانوش لو في أي حاجة مع الحكومة problem ما كانش أيامها يقدروا ياخدوهم المحكمة. جدي أبويا إجا من اليمن سنة 1905، لا هو مولود 1905، وجاء من اليمن وطلب جنسية مصرية وادوها له، عشان احنا أبويا وجدي كان عنده جنسية مصرية سنة 56 ما طردوناش، بس كل الأهل بتوع أمي اللي كان عندهم جنسية فرنسوية ولا عندهم جنسية إنجليزية بعد 56 طردوهم، قالوا إن أنتوا خطر على البلد، اللي أنتوا مش عايزينكم هنا. لكن إحنا سنة 61 سافرنا رحنا فرنسا. سنة 56 أمي من ناحية أمها كل الكازنز بتوعها الولاد الخالات وولاد العموم كان عندهم جنسية فرنسوية، وناصر طردهم اداهم 7 أيام يمشوا يسيبوا البلد. وأهلي كانوا بيقولوا ده هم حظهم كويس، لكن لسنة 48 أخوان المسلمين كانوا بيحطوا بومب في حارة اليهود في مدرسة اليهود، لكن إحنا عمرنا ما حد ضايقنا، سابوا كله. لما أنت تسيب مصر بس كنت تاخد $50 أمريكاني معك، that's all. ما كانش ممكن تاخد أي حاجة. فتحوا إن لأبويا ادوله ياخد فلوسه من البنك تاني، في always الرشوة، تدي الرشوة تعيش. فلما جينا نخرج لو انت عندك على الباسبور بتاعك 10,000 جنيه، الوزير الداخلية أخذ 10,000 جنيه، واحنا صغيرين ما نعرفوش معناه ايه ده، ما كناش نعرفه ولا حاجة على الهولوكوست، بس قال لو احنا خرجنا بالهدوم اللي على ظهرنا احنا قوي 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 زي يقولوا لاكي، بختنا كويس. وجينا هنا، ولكن واحنا خارجين كل اللي كانوا حوالينا في عرضك اقعد هنا برضو دي بلدتك، لكن الحالة البوليتيك كانتش كويسة لليهود خالص. وكان في وقت أمي تقولي لما اليهود الإخوان المسلمين حطوا بومب في حارة اليهود وناس اتقتلت ونتمر، وبعد كده أنا كنت صغيرة، لكن إخوان المسلمين لما حرقوا القاهرة حرقوا الكنايس، حرقوا مدرسة اليهود. فكل ما كان وقت يعدي مش بس إن ناصر والعمايل بتاعته، الخوف كمان كان من إخوان المسلمين وكانوا بيعملوا إيه في اليهود. لكن أنا فاكرة كويس خالص لما أبويا أخذني وزارة الخارجية وخلوني أمضي، أنا عيلة إيش بفهم، لكن فهمت إن لازم نسيب you give up الجنسية بتاعتك، أنت دلوقتي stateless، ولا مصري ولا حاجة. شفنا إزاي أهلي اتعذبوا، لكن كان حاجة واحدة ماسكهم، الريليجن بتاعتهم. إزاي كان أبويا بكل الخوف إن ما تروحش حارة اليهود، وإحنا مش ساكنين في حارة اليهود، لكن الشوية اللي كانوا فاضلين في الكنيس كان يروح هناك عشان يصلي معهم، عشان قد ما حدش راح المطارح دي متقفلة، كله تقفل. ولما أنا رحت سنة 95 وحبيت أروح الكنيسة اللي كانت في وش بيتي ومقفولة بالأقفال،
وحاولت أكلم العسكري اللي واقف برا إن يدخلنا الممنوع. كان ممنوع خالص، لكن مد إيده يشحت. أوكي؟ صعبوا عليا، صعبوا، لكن لأن لقيت مصر بقت أكتر صعب على أهل البلد. صعب فقر كتير. أقول لك إيه، وإحنا كان حلو، كنا صغيرين ما عندناش هم لما بنروح ناحية البحر في الصيف، وكنا نروح طول الصيف وأبويا يجي بس في الويكند. ده اللي كان ولادي ما عندهمش كده. ما كانش فيه وجع، بس تروح هناك ما فيش الوجع القلب بتاع القاهرة والأخبار وطول الوقت، وده الفدائيين، وده كان الناس عايزة تعيش. ده اللي أنا ما فيش، ده اللي بفتكره اللي كان حلو. Like a bird on a tree